الحرية دي خلتهم يلخبطوا الدين كله، وطبعا دايرين يردوا الغرب عشان اليهود والنصارى يتكيفوا منهم. إبراهيم منير ده قائد التنظيم الدولي للإخوان المسلمين في العالم، اسمه إبراهيم منير، هو المرشد، وكان أظن نائب المرشد في العالم كله. إبراهيم منير ده عمل لقاء مع جماعة ما أعرف بريطانيين، المهم خواجات. الكفار بيستهتروا به لأنه عارفين إنه ملكلك. بيسألوا بعدين الجنس كيف لو مسكتوا الدولة في الإسلام حيكون في جنس ولا ما في؟ والإنسان حر، إنه يعني معناه الجنس يعني يزني، حر ولا حتسوي شنو؟ قاعد يتلولو. قال حسب المجتمع اللي احنا فيه. وبعد ذاك سألوه برضه من الدين والحرية بتاعت الاعتقاد وغيرها، لكلكة كلها. شغل مقطع رقم 3. Not just how free a society you all want. I'm going to ask you a yes/no question. If the answer is yes, it doesn't need more explanation. If it's no, I'll be grateful for it. Do you accept that in sexuality an individual is entitled to a private life which the law should not interfere with? Sondos. Yes. Dr. Mazmouni. Yes. Dr. Al-Tabrizi. هل الفرد في المجتمع الحق في الاختيار يعني اختيارات من حيث الحياة الجنسية في حياته الخاصة؟ الإنسان حر، الله سبحانه وتعالى أعطاه الحرية في أن يفعل ما يشاء، لأن الله هو اللي يحاسبه. إنما نقول مرة أخرى إنه أي مجتمع في إطار المجتمع الذي يعيش فيه، المجتمع الذي يحدد هذه كل سلوكيات الإنسان. في حاجة ثانية؟ So that's يعني هل معنى ذلك أنه ليس الإنسان الخيار في الحرية الجنسية أو الإنسان حر فيما يشاء في كل؟ No, I said everyone is free to do what he wants. But if some of the people, a minority, want to be non-believers or want to be gay, how will the Sharia treat them? المفروض على الناس، لكن هناك جزء من الناس حتى لو صغير يريد أن يكون شاذ أو أن يكون ملحد، فكيف أنتم تعملون؟ الشريعة فيها نص قرآني نازل أن للإنسان من حقه أن يكفر أو لا يكفر، أن يؤمن بأن فيه وجود إله أو لا يؤمن بوجود إله. هذا أقصى ما يمكن أن تفعله الشريعة، أن أكون في مجتمع مسلم ولا أؤمن أن في إله، أنا حر في ذلك. فأنت وليس من حق الحاكم حتى لو كان مسلما أو من حق المجتمع أن يجبره أنه يؤمن بالإله. ده بيترجم له، ده بيترجم لإبراهيم منير اللي قاعد جنبه ده، حيتكلم بعد شوية. بيقول له زول ده قال كده، أشوف ذاك بيرد بقول شنو. ده رئيس الأخوان المسلمين في العالم، بيسموه المرشد العام. شوفوا زول ده مجرم كيف. المجتمع الحق في الاختيار يعني اختيارات من حيث الحياة الجنسية في حياته الحياة الجنسية عن الزنا، ما لأنه ما سألوا من الشيء الحلال، يعني مع زوجة تسوي شنو، ده ما بيسأل منه عاقل، لا خواجة لا كافر لا مسلم، بيسألوا من الشغل الثاني. شوف ده بيرد بقول شنو، بدل ما يقول له حرام بنص القرآن وده ديننا بنعتز به، ده رئيس الأخوان المسلمين. شوف بيقول شنو. إنسان حر، الله سبحانه وتعالى أعطاه الحرية. أول كلمة قال الإنسان الله تعالى أعطاه الحرية. بعد ذاك في أن يفعل ما شاء، لأن الله هو الذي يحاسبه. إنما نقول مرة أخرى إنه أي مجتمع في إطار المجتمع الذي يعيش فيه، المجتمع الذي يحدد هذه كل سلوكيات الإنسان. أعوذ بالله، بدل ما حرام يعني، قال في كل مجتمع في إطار المجتمع الذي يعيش فيه، المجتمع هو الذي يحدد شنو؟ موضوع الجنس والزنا. يعني المجتمع لو قال ما في مشكلة يبقى ما في مشكلة، وده موضوع عام، ما زنا براو، الجنس ده عام، زنا لواط كله. في رأي الأخوان المسلمين إنه حسب المجتمع، ما حسب ما جاء في القرآن، ولا حسب ما قال الله ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا، لا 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 لا، ولا ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، وكما قال في صحيح البخاري قال النبي عليه الصلاة والسلام إن الله يغار، وغيرة الله أن يأتي المرء ما حرم الله، أو أن يضع نطفته في رحم لا يحل له. ده الدين وده منهج الأخوان المسلمين.
ده رئيس في العالم يا اخواننا، والكلام ده بيقوله للكفار، بيعكس لهم ديننا، نحن ده ديننا، ديننا ما فيه مشكله، تزني تعمل لواط في ديننا في دينهم بتاع الاخوان المسلمين ما في مشكله، وكانه يقول للخواجه في ديننا ما في مشكله حسب المجتمع. واصل. النقطه الثانيه سالوا منها يعني هل معنى ذلك انه ليس الانسان الخيار في الحريه الجنسيه او الجواز؟ عصروا الخواجه، عصروا، مع انه كلامه الاول واضح الاخوان انه اباحه الجنسيه دي، الحريه الجنسيه، قام عصروا ثاني الخواجه. شوف دي قاعده وخدها، قدر ما تبقى لي مع الكفار واهل البدع قدر ما بيضغطوك زياده، قدر ما اغلظت عليهم وقويت بدينك وعزيت باسلامك قدر ما يخافوا منك ويحترموك في نفس الوقت. عشان كده ربنا قال كده، ربنا قال يا ايها النبي جاهد الكفار والمنافقين وشنو؟ جاهدهم، ده موضوع، لكن في ثاني موضوع واغلظ عليهم، والله يحترموك ويتاثروا بدينك ذاته ويعرفوك صادق، لكن تقعد تتلولو زي المستهبل ده. اذا كان زعيم الجماعه في العالم زي المستهبل يكذب على الله وعلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، يبقى الباقيين كيف؟ باقيين رمم. عشان كده لما جاء الحبر قبل ما نتم المقطع، الحبر ده زعيم الاخوان المسلمين في البلد دي، شفت كيف؟ حبر يوسف نور الداهم كان زعيمهم. سألوا في جريدة الأحداث، أنا لقطتها من الشارع سنة 2008، نظفت منها الوسخ خطيتها ودي قاعدة لحد الليل، ودي الجريدة دي الأصل. قال شنو في الصفحة؟ في الصفحة كم؟ صفحة الأحداث، جريدة الأحداث الصفحة 5. قالوا له هل لك في الغناء؟ ما ناس فشلة، هو دبيح الزنا واللواط، هذا حيكون كيف؟ ده الكبير. نشوف الصغير قال شنو؟ ده دولي وده محلي. قال له هل لك في الغناء؟ قال أسمع الغناء. المفروض كان بس يسكت. قال وتعجبني أغاني الحقيبة وهي فيها من الشعر الفصيح وقوة المعنى ما فيها مثل أغنية، والله يا ريته ما قالها، مثل أغنية ولع جمر قلبي الحي يا زهرة ربوع الحي. أخوان الله شغالة ذات عجيبة غلط. واصل المقطع ده. الانسان الخيار في الحريه الجنسيه او الجواز. No, I say that everyone is free to do what he wants. If some of the people, a minority, want to be non-believers or want to be gay, how will the Sharia keep them from that? الناس القرآن أن حتى لو صغير يريد أن يكون شاذ أو أن يكون ملحد، فكيف؟ شوف الخواجه ذاته نجيض كيف؟ كافر نجيض في كفره. قال لي الحريه بتاعت العقيده وكده، قال لي مثل ان يكون الانسان ملحد، اختار لي اقعب حاجه في الكفر وكله كعب، او يكون شاذ يعني بتاع اللواط. نشوف زولنا قال شنو؟ الشريعة فيها نص قرآني نزل انه للانسان من حقه ان يكفر. اعوذ بالله، انتوا سامعين الكلام ده يا جماعه؟ ده قال له يكون ملحد ويكون شاذ ويكون كده، ده رد له وقال له في الشريعه فيها نص انه الانسان ممكن شنو؟ يكفر. طيب ليه بقى في حد الرده؟ الرسول صلى الله عليه وسلم قال من بدل دينه فاقتلوه، وربنا قال ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فاولئك حبطت اعمالهم في الدنيا والاخره واولئك اصحاب النار هم فيها خالدون. كيف الشريعه قالت لك اكفر؟